السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن يا पानी बेटा लेके आओ गिलास है पानी जल्दी आओ बेटा जल्दी आओ। وداعيا إلى وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا.
يا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا
وكفى بالله وكيلا وكفى بالله وكيلا وكفى بالله وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين وكفى بالله وكيلا وكفى وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل وكفى بالله وكيلا سبحان الله وكفى بالله وكيلا وكفى بالله وكيلا
والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا والسماء
الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك ورفعنا لك بسم الله الرحمن الرحيم بسم بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك ألم نشرح لك صدرك
والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد وهذا البلد وصدق رسوله النبي الكريم